يا اب اعلني بالحداد، زاد القهر والظلم زاد، لازم حكم رب العباد يتطبق على المعتدين، يتطبق على المعتدين. يا اب اعلني بالحداد، زاد القهر والظلم زاد، لازم حكم رب العباد يطبق على المعتدين. يا اب اللواء احزني بعد الشيخ ذي سابني، مقتل باشعر هزني، كم حنيت بعد حنين. صنعاء واليمن كاملة بعد الشيخ ذي زاعلة، وسع يا كريم مدخله، يا رحمن أنت المعين. وعزي جميع أسرته وارثي والده واخوته، والناس الذي خسرته واخص أسرته أجمعين. واشكر كل من قد وقف، من باسم الشهيد قد هتف، شكرا يا رجال النصف أهل الجود واقفين. النشمي تضامن وقال في هذا الخطاب والمقال، بعد الشيخ سيد الرجال احنا كلنا زاعلين. من يسعى لسفك الدماء ما هو يا بشر مسلمة، عهد الله رب السماء.